هي la prise خرج بعرانها. حندير معاكم la chambre parce que ça fait quelques jours depuis que je suis malade ما درتش la chambre تاعي. قلت هذا مش عارف نقول، المهم ما علينا، j'espère تشوفوا كلش هكا. Je vais ranger ma chambre parce que c'est un bordel. Premièrement, نبداو بالضوافري، sinon je peux pas نخدم. جبت sac هنايا باش نحط فيه القش الموسخ ونحط فيه la poubelle حشاكم. المهم عندي واش يدير في ال chambre ديالها هادي. هنايا نجرب الشحن في بلاصتهم comme ça نلقاه المرة الجاية. انا ما نسقش الضوافر هذا parce que الخدمة تاع الدار. منين نبداو يا البنات؟ منين نبداو؟ منين نبداو؟ شوفوا la prise هذيك خرج البعران تاعها كل خرج، كاع تاعها خرج. À chaque fois نقول كي يجي mon ex-mari نقول له يركب لي. Voilà نحط هنايا. Bon هذا نلبسو في الدار، même كي نعلق ما نقدرش نعلق كلش. Déjà هادي ما بقيتش نلبسها دروك parce que fait froid. باين هادي مبقيتش نلبسها في froid. هادي ندير شويه نحط لكم تليفون parce que خاصني ندور في الدار كامله. عندها بلاصه هنايا. ال poncho j'en ai besoin. نشوف هنايا واش كاين واش مكانش. شوف هنايا واش كاين واش مكانش. نحط كلشي فوق السرير. تقولوا لي pourquoi vous avez pas une tête de lit؟ J'en ai une tête de lit, elle est dans le balcon. هادي نحطها هنا parce que ça نحطو في ال sac après نهبطو. Les pulls تاعي دوك نهار كي خرجت لبستهم. ندير هذا الشيء كاين، هذا وش هو تانك. C'est un pull aussi. Le sommier, j'ai laissé dans le plastique exprès. Parce que عم بالكم عملوا له الصرالي. اغماج جاب لي les puces عم الاول. Donc ال chambre تاعي ما نقولكمش كيفاه ولات. Ça c'est un gilet ولا. Donc كي خي شريت ال produit هذاك وزدت عاودت السرير، ال matelas طيشتها، السرير طيشتو تانك، طيشت كلش، des couvertures des draps، طيشت كلش وبديت منها وجديد. شريت ال matelas anti-puces، même يجي يولي ما يجينيش في ال matelas. Et donc la tête خرجتها برا، درتها ال produit خرجتها برا وقلت نغسلها. والله ما دخلتها يعني باش غسلتها ولا حاجه parce que خفت نقول لكم صح، parce que ال produit انا نديرو souvent presque tous les 15 jours ندير ال produit هكا parce que خفت، parce que على بالكم البق كي يقعد في الدار ما يروحش. حوايج تاع الصيف لتحت تاع الفوق ولا لا عييت، وخصني نروح نجيب تاع الصيف. وهذه نحطها لهنا نزيدها. Les pulls, les gilets. ندير ال courage معاكم ونخدم شويه. Je crois gilet نخليه هنايا parce que انا je change souvent gilet, après ننساه نحطو هنايا في الكرسي. هذا تانك c'est un gilet نحطو هنا في الكرسي parce que porte-manteau est plein. هذا لبستو البارح vite fait. عباية هدية وصل. وهذه لبستها une fois, c'est tout, elle est pas sale, juste في ال live. Des fois il fait froid, des fois il fait chaud, ما عرفناش كيف نلبسو. واش كاين هنايا؟ هذا je l'ai mis juste hier soir, c'est tout. Donc j'ai pas besoin de le laver. هذا il est propre aussi. وهذا نحطو لهنا avec les culottes, le soutien-gorge, نحطو لهنا. Nuisette, je vais le mettre dans le tiroir. نلبس nuisette الجن العاشق. Je vais mettre là, sa place. هذا ال pull كنشفاو عليه. قلت لكم عطاوه لي mon amie هذيك المره تاع الخدمه. Je suis allouée. هادي fois نلبسو هكا باش نضحكو, c'est tout, là pour faire ال ménage. هذا il est lavé, il est propre. واش كاين تانيك؟ Bon, je les mets avec le pyjama. ونشوف نحطو لهنايا باش ما ننساش j'ai quoi, j'ai pas quoi. كون ما نديرش هكا ما نخدمش، عيانه هكا، بصح قلت خاصني ندير ال courage courage ونخدم. انا خلاص في lingettes comme ça je me prends pas la tête. قعدت فنيانة فنيانة. Ah, les fils, ils sont par terre et tout. Pour le téléphone. Bon. هادي تاع la tension. نحطها هنا قدامي ديما. هذا c'est pour le cou. Des fois je mets pas de coussin, des fois je mets juste هذا, c'est tout, نرقد comme ça. Parce que j'ai des problèmes à cervical. عم بالك ما نقدرش نطبس هكاك. آي. Alors هادو ما نحطهم قدامي. Cheveux. Alors واش نحطهم قدامي هنايا؟ ايوا. هادي البنات، هادي ça remonte، جلست صافي واحد 15 ولا plus. En fait c'est pour le dos، فهمتوا؟ فيها واحد les grains، ما نعرف تاع les grains. Je le chauffe dans le micro-ondes et après نحطها تحت ظهري، pardon، نتكي عليها، ça fait du bien. والله franchement مليحه. تقولوا لي من شريتها؟ البنات، نقول لكم عندي واحد 15 شريتها، وشريتها من عند ال kiné، donc je peux pas vous aider mais cherchez. La ceinture barbare هذيك تعرفوها، la ceinture تاع ظهري تحكم لي ظهري، نلبسها هكا. Donc هادو كل نخليهم قدامي هنايا quand j'ai besoin. هاني باش ندير دركا، bon، الخيوط هذوك كل نجيبهم هنايا. En attendant نحطهم هنايا الخيوط هذوك، ما راهمش. الفول غادي نغسلها، ايوا الفول غادي حطيه لي. هذا راح يطيح لي البنات، نستناو نعدلها. استناو، مازال الخير قدام. Parquet البنات، ça fait longtemps je l'ai pas changé، donc يضحك، ça sert à rien du tout. الفارغ مازال فيه. مكياج هذا. نضرب لها تسيقه et voilà، c'est tout. عن بالك كما اني كرهت لك حلا، ça y est، مبقيتش ندير ما بال noir خلاص، parce que le noir tout le temps تلقاو la poussière. Parfum نديرو toujours هذا، j'aime pas trop mettre parfum هكا، نحط un parfum نديرو tout le temps، c'est tout. صافي جيعانة، je trouve que mettre trop de parfum comme ça، il faut mettre un peu de tout. Qu'est-ce qu'on en a besoin؟ Après كل واحد يدير واش يحب. Tout à l'heure, je vais laver les cheveux avec juste shampoing à sec. Par rapport à la cigarette, هذيك l'odeur. هذا je pense pas في الوقت. هذا كسر لي، هذا ال tiroir تاعو تكسر لداخل. Donc je vais acheter un meuble blanc. باش نشري لك، c'est fini، c'est terminé. Parce que لك ça fait trop. Ça fait trop de poussière. هذا البنات l'huile عطاته لي صاحبتي، جابته من البلاد، عطاتني شوية l'huile تاع الثوم. Pour l'instant ما حطيتوش في القرعة وكلش. ديك نهار crème بال عطاتني صاحبتي مازالت. Voilà. Sac. عفوا ما نحبش les sacs، j'aime pas. Pourtant عندي les sacs، قلت مش ما عنديش، mais c'est pas de la marque، c'est des faux. عندي peut-être واحد ولا زوج comme ça de la marque، mais الاخرين كل c'est des faux. Voilà. هيا زيت هادي تانك. نقربكم شوية البنات. هذا حط فيه ال vernis non pas ال vernis، حط فيه هذا و les boucles وهذاك الشيء و des lunettes. هذا حط فيه sèche-cheveux، حط فيه des plaques و quelques bijoux تليفون Yves Saint Laurent زعما مراية. Non c'est vrai، حط فيه quelques bijoux هكا des fantaisies c'est tout. كلشي مكعبل، كلشي مخبل في بعضها tellement que je mets pas ça fait un moment. عندي هادي تاع العينين، des fois نحب نغطي عينيا بالضوء. Voilà. Bon هادي تاع les perruques، مانيش حاطه les perruques كل، حاطه juste حاطه شوية صغير. هادي القرفه اللي درتها معاكم، شوفوا تكسر لي هذا. دوك نشري meuble blanc ونطيش هذا كامل، هذا تكسروا لي tiroir تاعو ما كاينش شكون يخدمهم لي. المهم je m'en fous كرهت ال noir parce que le noir شوفوا ça fait quoi le noir، ça fait souvent tu fais la poussière. Ça laisse des traces comme ça. J'aime pas. هذه واحد الشمعة تاع زاوية، donc ساعة ساعة نشعلها تاع. با ولادي عندها fer à repasser واحد من تحت avec la table، وانا عندي تاعي وحدي صغير، parce que الاخر اللي عندي تحت كبير قد هك باش نهزو بتا وجعني ظهري. هذا les papiers تاع ال dossier، عندي واحد ال dossier important راني قاعدة نلم في الوراقي. Donc جبت شميز هنايا مشات باش نحط فيها، وهذا هكا la bougie هادي نخليها هنا باش نشعلها de temps en temps. نروحو ندورو البيرو. حالة حالة. تليفونات. طويل الفايدة هذا الكل يفيل، نقول لك يفاين. الملح هذا تاع البارح. Stylo, je vais mettre là. هذا البنات شوفوا هذا هنا حاطه les chouchous تاعي les pinces. شوف انا كنشوفوا ولا لا. هذا و les vernis ها plein de choses. البارح بعثت لي صاحبتي القسمة تاعي langouste piraté في tout ça. واش دارت العشاء البارح؟ Parce que d'habitude انا تاني je fais ça, mais comme ولادي ما كانوش هنايا و j'étais malade et tout, donc j'ai pas fait la bouffe. Voilà بعثت لي كتر خيرها. البارح كنت معاك ميخي بالحليب و sirop. بقى كلش هناك. هذا ميخي نعتلكم كيفاه تخدموهم بالخيط الاحمر باش تنحي الطاقة السلبية. Tous les mois كنت تبدل. Après y a les lingettes تاع démaquillant حطيتهم هنايا. Des fois نسحقها نمسح بيه ولا حاجة كاش ما ندير ماسك ولا حاجة، حطيتهم toujours هنايا. الكرسي مغطياتو parce que noir noir ça va pas avec ça, c'est pour ça درت له هذا. وهذا نخليها هنايا. الكرة الأرضية، stylo, voilà j'en ai besoin. لا وجرت لي الفولاغ. شوفوا la différence، ما تعبتش. كي يكون عندك الماء بال blanc تمسحوه يخرج tout de suite، اما كي يعود عندك الكحل، الكحل يعذبكم بزاف. Donc انا وجداني على المحرمة ديال pourquoi j'ai pas mis un autre foulard comme ça نكون bien. Bon les نتاعي نحطهم هنا. Les pinces, encore un stylo. النقاط تاعي خصو ديما يكون قدامي النقاط تاعي. Pour les moustiques حرب. المهم بنات انتي هادوما صايبه chocolat, chocolat noir, je mets là, c'est bien pour la dépression. واحد كيكون مdéprimé ولا حاجة chocolat noir c'est bien. Juste ندير هذا الشيء ليه ونجيب وليت كيما انا ولادي. غدوه ندير معاكم الصالون. غدوه ندير معاكم الصالون. Et après, il faut faire la cuisine, un t-shirt encore. Je vais changer le drap البنات. شوفوا المخدة تاعي كيف ندير. Je supporte pas المخيده دوكا، شوف ما نقدرش، cervicale عندي مشكل. هاي المخدة الاخرى normal، mais تاعي non. نبدلو drap. يا ربي j'espère نلقاه هنايا برك، مزيدش نطلع الفوق. Parce que les draps لوز وكوات كل نحطهم الفوق. ها بلا ما نكذب عليك ما نقولكمش je repasse les draps ولا حاجة. À la rigueur, la hausse de couette peut-être, tête d'oreiller, peut-être. Mais repasser tout, impossible. بعد je vais faire une machine، ندير ال machine ونطبق هذيك القش اللي عندي. Ça fait un moment j'ai pas fait le ménage. Enfin, je fais des trucs vite fait. Des fois تشريو une housse هكا la couette هذيك كبيرة، pourtant شريت la housse كبيرة خلاص، و quand même جاتني la couette غليظة داخل. هاي لها وصل. هذا dans la cuisine. طالع على الدراري. واش خيط الماء الواحد مرايات شوف دوما. سمحولي parce que la prise بعيدة في حالي يا اخي. اوف. حبيت تونس شوية معاكم ودوك نروح خليكم. أقدم تحياتي الحارة إلى أمي. وإلى إخواتي الكرف اللي ما يسقسيوش عليا يحقريني. خلينا. راح نقول لكم، والى فاميلتي التعيسه اللي ما تسقسيش عليا، ما تسولش. المهم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير، عام سعيد. نعشق فيك خويا المزوزه، ما كشفتيني، قلت يعني قلت راني متزوجة فيا جن العشق خويا، ما نقدرش نتزوج انا. كون نتزوج انا جن العشق يقتلني، فهمتي واش يقتلني؟ وزيد يقتلك معايا، زيد يقتلك معايا. ça va pas، non. لا نتزوج يا حسر علاه نتزوج. نعم زوز ضربوا لي 80% لهنايا، بقات لي 20%، راني حكمتها كاشيات وحكمتها زطلة، ونقول فيها قدام ربي وعبادو راني نزطل، يعني ما فيهاش والو هذه، parce que الطبيب قال لي calme-toi sinon tu vas devenir folle، et si je deviens folle ما نلقى حتى واحد في جنبي. alors يحب يهضر je m'en fous، parce que هادي علاه قلتها، هادي قلتها هذيك شو اسمها هذيك اللي حكموها في الحبس قبيلاتك. المهم عارضة الازياء تاع الجزائر، ملكة جمال الجزائر، ملكة جمال الزطلة. bon انا حطوها الناس شفتها بلي حكموها، انا تنك هضرت عليها ما فيها والو. خرجت واحد البهيمة من هيه قالت لي انت تانك تزطي، وانا قيلتها بفمي وقدام الناس كل و je m'en fous، j'en ai rien à foutre. انا عطيها لي طبيب، ما تفهمش، يعطيها لي طبيب. donc انا ما نبيعش فيها وما نجيش لهنا نفخ لكم ونزوخ لكم ونقول لكم انا تعبت ودرت الدراهم بعرق جبيني وانا مؤثرة وانا خرا وانا زبل. انا je suis pas comme ça، انا نقول لكم في la vérité. bon اللي يحب يعطي، شوف نقول لكم en gros، لا ما نهضرش عليكم حشاكم، انا نهضر على ال commentaire. en gros كاين ربع حيوط، ربع حيوط، ربع حيوط هكا، وكاين الخامس هو السطح، ها السقف، وكاين تحتاني هو الارض. si t'es pas contente كي عدت انا نوصل، ما عندوش دخلك فيا، وصلي انت تاني tout simplement. هذا واش حنقول لك انايا، وصلي الا كان ما عجبكش الحال. انا ما نبيعش فيها، ما نرهش في الناس انايا. واش دخلني على واش دخلني في الناس انايا اللي قاعدين يبيعوا فيها؟ والله ما عم بالي. en plus سنا ما قال لك انا فهمت الزطله، هي قال لك الغبرة تبيع في الغبرة. يخرجوا يلعبوها لي بنات فاميله وبنات اصل وبنات ناس، بنات ناس وبنات الاصل بنات فاميله، واش قاعدين يديروا؟ المهم jour de l'an في راس العام تكبوا عليها، طاحوا عليها. ما عندوش دخلك نتيا، فهمتوا واش كاين؟ كاين كل كاين مكتوب في الانترنت. راح نزيدو نهضرو تانك نضالو نهضرو. باهجة ولا ça va الحمد لله. ساندرا سلام، امير سلام خويا. يحبوا يفهموا واش بينك وبين فلانه واش بينك ما بيني والو. اخ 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 اخ، جاية نهضر في sujet اخر، جاية ندير في ال ménage الروحي، ومن بعد تولي الهضرة في الهضرة في الهضرة ويولي histoire كبير، واللي هما يتفرجوا. ليزا salut ma chérie، c'est moi je leur fais la gueule à ma famille, je suis pas d'accord sur un sujet de problème. Mais je parle pas avec eux, je n'ai rien à foutre. Regarde, juste نضحك, c'est tout. Qu'est-ce que je m'en fous؟ نهار طيح بيكم وما تلقاوش خبزه وتعيطوا لماليكم تبكيو وتقولوا لهم اعطيوني الدراهم تاعي parce que ما لقيتش ناكل ولادي، وما يحنوش فيك، ومدايرين فيسبوك، وحنايا نديرو في الشوا، وحنا ذبحنا، وحنا ناكلو في الكاطو، وحنا نحوسو، ويحطوها لك في فيسبوك ويقول لك بصحتنا. En gros يقول لك تركبي عليه، دينا لك صوارد، تاعك صح وتركبي عليه، وكون نلقاوك encore نزيدو ناخذوك ونزيدو نحيلك واش عندك تاني. أوه. نحترمك كإنسانة قبل كل شيء والبقية حرة. يسر merci beaucoup. Je parle de moi mais pas toi. عندك حق يا اختي، ما عندكش ديري بال famille. نقول لك famille تلقاش في وقت الشدة ماهيش famille، انا نقول لك صح. Parfois, il faut savoir pardonner. Ah non, je pardonne pas. Il y a des choses que je peux pas pardonner. Impossible. Impossible. Il y a des choses que tu peux pardonner. Il y a des choses que tu peux pas pardonner. يا متدخلين في حياتي دوك الشخصية، علاه قاعدة تخدمي في اليوتيوب؟ جبتينا العار. هاو كي كنت نطلب فيك في الخبز انا عطوني درامي باش الخبز لولادي ونقضي، ما حبيتوش. قلت جبتينا العار. والله كون جيت صغيرة هيك نقول لكم، كون جيت صغيرة كان عندي 20 عام ولا 25 ولا حاجة كيما هكا، بالعقليه تاع درك وبال cerveau تاع درك واش عندي درك، ندير فيكم الرب ونصب مدى سيد علي في الكفار. وقليله فيكم ومكره فيكم، ها مكره فيكم، ها. والله نقول لكم صح، ستيلو كاين الفاميله والله غير تاع bien sûr تاع مصلحة حبيبتي، قليل قليل. ميريام bonjour ma chérie، bonne année مكة c'est منيرة، bonne année meilleurs vœux bonne santé ma chérie، bonne année à tout le monde, à tous et à toutes. Je ne pardonne pas aussi, je suis comme toi pareil. Moi je نقول كاين حوايج نباردوني فيهم، كاين حوايج je pardonne pas. اللي مش عاجبو شغلتي يحوش لي اجرتي. يا اختي اللي مش عاجبو شغلتي يحوش لي اجرتي، يا اختي يدي العادي نحن فيها. والله ما نضحك على وليه كي تروح تعطي، اقسم بالله ما نضحك عليها. يا c'est normal تعطي كي ما تلقاش باش توكلي ولادك كي تروحي تعطي بالسيف. هي من بعد كاين ناس ودخلها الشابة ça va عادي normal، خوك خو مرتو وقاعد ياكل، مش كيما واحد كرشو شبعانه وواحد كرشو جيعانه مسكين. هما يعرفوا غير يصرفوا في خواتاتهم. جبتينا العار. ماشي راح تعطي انت ومرتك، حكم في مرتك الزبي، مرتك تحكم فيك كي الكورتي، ومن بعد جاي لي انا تقول جبتينا العار. ماشي راه تعطي. وانا نقول لكم صح، انا منيكه، je suis comme ça، انا ما عنديش القردة وين دور. نقول لكم صح، انا عام سعيد كحلو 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 كحلو. سحاره، قالوا لي سحاره. نقول لك كاينه واحدة كاينه واحدة حبيت نرجع لها justement l'occasion. وحده قالت لي كي وليتي ديري في سحور je m'abonne je me désabonne. روحي تعطي، روحي قودي عليا، واش دخلك انت فيا انا ندير في سحور ولا ما نديرش في سحور؟ انايا كنت ديري في سحور انا je me désabonne. انا ندير في حوايج تاع طاقة سلبية تاع جلب الرزق، بالك شي رزقنا ربي c'est tout. قالت لك ديري في سحور je me désabonne، روحي تعطي، روحي لك يا امك انا ناتيا بيك، انا désabonne parce que j'en ai à foutre. انا الناس عرفوني كيما هكا avec ال caractère كيما هكا، والناس يتبعوني كيما هكا. donc انا كي تروحي انت واش هو زعما، وزدتي درتي حاجة مش مليحة قلتيها j'en ai rien à foutre. خنا الهضرة تاعك je m'en fous، راكي نتاع مصالح، راكي نتاع مصلحة tout simplement، j'en ai rien à foutre. نقول لك واحد الحاجة، ما نديرش واش حابة نتيا، voilà. وموتي بالسب، موتي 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 موتي. ستيلو يا رب، ستيلو مليح هذا ستيلو، والله غير على كيف هذا. مع واحد يهضر يبدا يهضر يطيح لك هكا، ومع allez تبدا تنحي لي ستيلو هكا يبقى غير مليح هذا، يبقى غير يشوفك بعينيه هكا وما يقدرش يدخل يكتب حتى كلمة. تعجبني هذه. يا عبالكم je fais une application هنايا تاع les mots هذوكا que je veux pas تكتبوهم et tout. Donc كي تكتبوا واحد les mots كي ما يعجبونيش، allez par exemple سطيليه، par exemple شارفه، حوايج كيما هكا نكتبها في ال mot-clé tout ça، ما بقاش يبانوا لي. انت برك يبان لك ال message، بصح انا ما يبانيش ال message، ما نقراش. هو ما تعرفوش ديروها العفسة هذه، تعرفوا ديروها هذوك، نديرها tout à l'heure، نديرها et tout باش تشوفوا غير نتوما ال message هذوك وتتفقسوا وحدكم. ما نهضرش عليكم حبيبي حبيباتي، نهضر على الناس هذوما. Bonne année Tarek, Tarek. Meyoma, bonjour ma chérie, bonne année, meilleurs vœux. تبلعيو تبلعيو فمو، تبلعيلو فمو. Mais croit tout permis et croit tout permis et croit حيصرفوا لي في حياتي، je crois حينعتوا لي كيفاه حنعيش انا حياتي. انا نعيش حياتي كيما نعرف انا، وكيما يساعدني انا الوقت، وكيما نحب انا، وكيما نرتاح انا نفسيا. Parce que الصحة تاعي والنفسية تاعي c'est très important dans la vie. Parce que كنت تروح لي الصحة تاعي انا ما نلقى حتى عطاي ولا قحبه من الاخر. انا نقول لكم كيما هكا، حشاكم les abonnés تاعي، حشاكم خاوتي خواتاتي، وانا نهضر تاع الناس هذوما اللي يديروا ال commentaires السلبيين، هذوما اللي نهضر معاهم انا. ها نقول لكم من الاخر كيما هكا. Donc chacun pour soi, Dieu pour tous، كل واحد يدير واش يحب في حياته. نخرجوا نضحكوا نحيو على بالنا، نهضروا مع بعضنا، après كل واحد في حده tout simplement. On t'aime. Allez, on t'aime trop. Mecca, je te suis depuis longtemps YouTube. Merci, merci. Moi aussi, je vous aime. Je t'aime, merci. Mais, Mecca, réponds-moi. Oui, oui, tu veux quoi, ma chérie? J'ai pas vu parce qu'il y avait des commentaires. Bon courage, Mimi, merci, ma chérie. ما تلقى حتى واحد خوك وما يا خوك هو اللي يبدا فيك الاول. وي ناس، خوك هو اللي يبدا فيك الاول. انا نقول لك واحد الحاجة، يجيو ناس هكا برانيه des fois تلقاو فيهم الرحمة والفاء، عندهم واحد الحنانه ليك وكلش. اقسم بالله العظيم انا عندي واحد صحاباتي ما نقولكمش، يعني ربي يحفظهم لي وربي يخليهم لي ان شاء الله، اقسم بالله. يعني c'est des gens لقيتهم vraiment quand j'étais dans la merde، يعني déjà ما نعرفهمش خلاص، فهمت، ونعرفهم juste comme ça، يعني نعرفهم juste comme ça، ما كنتش مصاحبه معاهم. Et depuis, je suis bien معاهم et tout. Même grâce à eux, حبست الشراب، grâce à eux حبست الخرجة، فهمتوا؟ يعني ils m'ont guidé في الطريق صحيح تاع bien، يهضروا معايا non, il faut pas sortir, il faut pas تشربي, il faut pas faire ça, c'est pas bien, c'est pas bien. واقسم بالله grâce à eux je suis devenue comme ça. صح والله تلقاي البراني، اقسم بالله نقول لكم صح. الصحبة البنات والدراري، الصحبة تانك c'est très important. شكون هما اللي قاعدين تصحبوا، شكون يتعاشروا، parce que تعاشروا واحد فازت توليو فازتين، تعاشروا واحدة فازت تولي فازة، تعاشروا واحدة مليحة تبقاو نتوما تانك توليو ملاح. Fréquentation c'est très important. انا واش يقول لي الراس تاعي، parce que كانت عندي واحدة صاحبتي tout ça، ها تعيط لي لا هاي شوف عيط لها، ارواحي ديني نروح les courses، نجيب les courses، ارواحي نروحو ما نعرفش هو non ما non j'ai pas le temps, je suis fatiguée, il fait chaud, non je peux pas. اوه واحد النهار كي كثرت عليا tout تعاركت معاها، تعاركت معايا خلاص. قلت لي نهار كمتي derrière un téléphone ما ديري والو في حياتك، قاعدة انا كان في الدار. هي وش هو المشكل تاعها، هي une femme تحب تروح بزاف les bars، هيا تروحي هيا تروحي. تعاركت معاها خلاص، تعاركت ومن بعد بلوكيتها، بلوكاتني بلوكيتها وزدت هي بلوكاتني. ومن بعد جاتني في الفيسبوك تهضر معايا، ما حبش نهضر معاها. قولي لي ربي واش نربح منك انت؟ par exemple في ال cas واش نربح منك انت؟ واش راح نربح منك؟ والو، rien. نربح واش هو؟ هي ارواحي نتلاقاو في الليل، راني نجي نجيبك، نروحوا للبا نسكروا السلام. هادي واش راح نربح منك انا؟ ما كان والو. صحاباتي هادو ما non، c'est autre chose، c'est le contraire. نتلاقاو هكا soit في داري soit في دارهم، احنا مع بعضنا هيك on discute حاجة هكا. والله ما نهضروا حتى على واحد، نهضروا غير على رواحنا، على المشاكل تاعنا، ولا نهضروا على la mode، ولا نهضروا على البوتوكس، ولا نهضروا على المكياج. هذه الهضرة تاعنا حنا، ولا نهضروا على ولادنا tout simplement. ما نهضروا حتى في واحد، ما نشوفوا واحد، ما نخلطوا واحد ni والو. نقعدوا هك مع بعضنا وخلاص، نتلموا juste على قهوة برك، على قهوة برك، وحنا قاعدين مع بعضنا on passe un bon après-midi. diamant كيف بقيتي شوية ولا ça va؟ نقول لكم مازال وجعني ظهري au milieu، c'est tout. دنيا ma chérie، mon cœur، bonne année، meilleurs vœux ma chérie. صحتك تروح ودراهمك ما يقعدوش. C'est tout، هاكي c'est tout، parce que هي s'ennuie وال vice تاعها هذا هو. donc انا après قلت شبي انا المراة ما لقاش، حتى كي نروح ندير les courses نعيط لها ما كانش، اي حاجة نعيط لها انا ما كانش. اي من بعد ارواحي كي شغل وانا عندي طوموبيل، وانا شي حتى تعطي بيك بالطوموبيل تاعك، j'en ai à foutre moi ta voiture، je sors même pas de la maison. la voiture تاعي était au parking pendant un an comme ça، عام كيما pendant un an، جاو دارها ال fourrière et tout، ما حبيتش نروح نجيبها. diamant merci beaucoup، tellement que je sors pas، je m'en fous، ça sert à rien du tout. كنت قاعدة نخلص في l'assurance، allez حتى درك c'est bon، ما عنديش l'assurance درك، une facture de moins vu que ما نخرج déjà، c'est bien. نينا bonne année، meilleurs vœux ma chérie. Je souhaite que du bonheur, ma belle, et surtout que tu ailles mieux. Merci Dunia. Moi aussi ma chérie. Diamant, merci. Merci mon cœur. هضرة زينة. Merci Nassima. Merci Diamant, merci ma chérie, c'est très gentil. Merci. انا حبيت نهضر مع البنات والدراري surtout، مانيش حابة نلعب. Merci Diamant، c'est très gentil mon cœur، merci. مانيش حابة نلعب من بعد. راكي شابه اليوم شارة، merci beaucoup، c'est tes yeux ma chérie. bon طولت live بزاف البنات والدراري. مهدي والله راكي شفيتيني. ايه واش راح نديرو، هذه الحياة، حياة c'est comme ça. دنيا merci mon cœur. هذه الحياة هكا، تنوض وتوقف، تنوض وتوقف، تنوض وتوقف، jusqu'à اللحم تاعك vraiment يدبز، وتعود كي طيح ça te fait plus mal، وتاخذ دروس. خذوا دروس، فهمت؟ خذوا دروس المشاكل اللي صراو لكم، خذوا منهم دروس باش ما توليوش تعيشوا نفس الشيء منا من قدام. faites attention، ميزو ميزو مليح قبل ما تاخذوا قرار، خمو مليح، خمو مليح. نعطيكم un exemple. البارح عيط لي mon ex، عيط لي vers 19. اسمعوا مليح، اسمعوا مليح، vers 19. Oui ça va، ça va، oui vas-y، قول برك واش راح تقول لي، واش كاين؟ non، قال لي عيط لك et tout. قلت له، قال لي عيط لك et tout، كش ما سحقيتي ولا حاجه. قلت له il est quelle heure؟ قال لي 19. قلت له tu vois، à 18 يقفلوا les magasins، كيعود jour de l'an 18 يقفلوا les magasins. واش راح نسحق؟ واش نسحق؟ تمسخر بيا نتايا؟ Toute la semaine ما شفتكش، t'étais en vacances، ولا تقولي واش تسحقيه؟ Parce que في الفيديو هذاك الاخر، هذاك الفيديو خرجت كنويزات، نحيت نعتهم لك هكا وسخين، وقفتهولك كيما هكا، وقفتي عليا، عيطتي لي كيما هكا. تخوا انا ما فهمش ال vis وال tournevis؟ قود عليا شوي conne، انا ما نفهمش. انا ما عيطيليش بكري وتقول لي كش ما سحقيتي نقضي لك ولا حاجه، تعيط لي à 19 كيقفلوا les magasins. قود قود عليا، انا قاعدة وحدي، je suis très bien. تجي تنيكني انا وتروح، pourquoi faire؟ راني قاعدة مع الجن تاعي tranquille. اوه ça sert rien du tout، ça sert rien du tout. تسحقني على الولاد، عيط على الولاد، ما كان حتى مشكل. حاجة اخرى خليني نقعد tranquille. والله ما تسمعيها منها، والله ما تسمع، والله بينا والدخله الشابة ناس وهران. T'as bien raison، bien sûr حبيبتي. كيفاه à 19 يعطيكش ما تسحقي من وقتها؟ كي شفتي nuisette جبتها من جدة و string وقف لك. حش الرجال، parce que كاينين واحد الذكورة، parce que الراجل ما يديرلكش كيما هكا. شوفوا اللي يحبك باين واللي يتمنيك بيك باين البنات، بلا ما نكذبوا على بعضنا. حنا نساء عندنا sixième sens، عرفتش كيف نقول لكم، نحسو ب la merde، نحسو كي تكون حاجة ça va pas. Juste des fois نتمسخروا حنا برواحنا، حنا نضحكوا على رواحنا، حنا عبنا الحاجة هذيك مش مليحة لينا ونحبوا حنايا نقنعوا برواحنا بواحد الحاجة. الراجل هذاك par exemple راهو مش حبنا، حنا نقنعوا رواحنا نقولوا non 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 c'est rien du tout، او يحبنا، non non mais parce que c'est comme ça، mais parce que c'est comme ça، non ما كانش parce que c'est comme ça. واحد يحبك يعيط لك، واحد يحبك يصرف عليك، واحد يحبك يعاونك. انا ما نقولش يصرف عليك، c'est pas يعاونك، يتفكرك، même un message par jour يبعثهولك. انا وكان انا toutes les vacances كان انا tout ça، كون حبيت نعيط له نعيط له ويجي، ما كان حتى مشكل. بصح واش راح ندير بيه؟ المشكل واش راح ندير بيه؟ بقيتش ما نسحقش. Oui c'est vrai، les doigts ne sont pas les mêmes، t'as raison. والله نقول لك صح، كاينين ذكوره وكاينين رجال. نقول لكم صح، كيما حنا تان كاينين اناتي وكاينين نساء في حالات تاع الصح. انا نجيبها لك من الاخر، فينا نساء الفحوله تاع الصح، فحوله نساء، وكاينين اناتي وكاينين ذكوره وكاينين رجاله، بلا ما نكذبوا، كاين هاك وكاين هاك. والله نكذبوا على رواحنا ونامنوا الكذبة تاعنا عادي normal. ليش انا اختي والله كيما نقول لك vive nous سولين bien sûr vive nous. حنا قاعدين شي خاصني انايا قاعدة نتمرمد على روحي، انا في ال réseaux sociaux، راني هكا، راني مع ولادي هكا، وانا هذه حياتي معدية كيما هكا puis c'est tout. تحية الجنون والجنيات. انا مع راجلي الجني هذاك، كل ساعة كنلبس له nuisettes هكا اللي شريتهم هذوكا باش ما يبقاوش في بلاكار، نلبسهم له يبرد قلبه. السلام عليكم. ناصر والله y a des vraies femmes de famille ومساكن ما عندهمش الزهر. سوء الخاتمة، سوء الخاتمة عند امك. واش نقول لك؟ بداو السحابة يهضروا. سوء الخاتمة ما نعرفش هو. هضروا مع هذوك اللي لابسين حجاب وهذوك اللي يديروا في الصفحات تاع، هضروا مع الناس هذوك تجيو تقولوا لينا سوء الخاتمة ما نعرفش هو. دخلك في حياتي انا نتوب ولا ما نتوبش، ما عندوش دخلك. T'as tout compris Inès. ماما راهي حكمه دارها، وعلاه انا حكمه دارك ولا حكمه دار امك هنايا؟ هاي واش ندير على كبري؟ قاعدة في دارك على كبري، انا قاعدة في داري. ماما منين تحت نقول ماما؟ وشي هو ماما دي تاعك؟ سوا تقول يما ولا اما ولا سوا تقول ماما. علاه ماما؟ ماما خي خرديخ ماما، ما عرفتش c'est quoi ماما. شوفوا امك وين كانوا ينزلها في رجليها. روح المهم روح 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 روح، parce que كون نشوفوك نلقاو بلا ما نزيد نكمل. يعني نقول لك هيك c'est que هيك بلا ما نكمل autre chose، راك فهمتو. سولين ولفنا بالغربة. عشنا مليح قبل ما يجيو بني عداس. سكتي عليا برك، سكتي عليا برك. لو كان جا زهر يتباع نشرب الكرامينو. واش عاد دايرة مينو؟ كاين عبادك تشوفها ما تقدرش discuter معاهم. C'est mieux ما discuter، tu discutes pas، c'est mieux. ديرينا des séances نتاع كبسو لا تحبسو. même يجوعني صباعي، je m'en fous، c'est merci. هاي من بعد بنات نروح نلم الكوزينة تاعي. نعم انا جزائريه. نعم Nasser, j'habite à Grenoble, mon frère. Mais non. Je fais des quiches. Ouais, 1 heure de route ليون مش بعيدة. ان شاء الله ربي يحفظك. Merci beaucoup خويا. Je suis tunisien, j'habite à Marseille. اه ناصر، مرحبا بخوتنا التوانسة. Bonne année pleine de bonheur et de santé. إن شاء الله. Momo, à toi aussi, merci beaucoup. Tendresse et de la joie, merci. Atroce, تهبلي. Merci beaucoup, bisous. Nour, bonsoir ma chérie, bonne année. Nano, bonne année. Bon, نفرح منين نشوفك تضحكي. Merci beaucoup، ربي يحفظك. الناس وهران مينو. المهم بنات طولت عليكم ال live بزاف. Que Dieu te protège. Merci beaucoup ناصر، ربي يعيشك خويا. مرحبا بخوتي وخواتاتي توانسة. المهم طولت بزاف ال live هذا البنات. نروح نزيد نلم هذيك نشوف الكوزينة تاع ديك شوية ونطبق هكا شوية قش، ايه ومن بعد نزيد نولي نضحكوا شوية. Adèche, bonne année, meilleurs vœux et bonne santé à toi aussi. Merci. Soleil, bonne année ma chérie. Nina, à bientôt Meka. Dieu te protège, tes enfants. Merci. Merci ma chérie. Toi aussi, moi aussi j'aime beaucoup les Algériens. On est pareil خويا، توانسة مغاربة جزائريين، حنا كل pareil. من غير هادوك كاينين وحيدة كيديروا في الفتنة باش يضربوا الدراهم tout simplement. تبقاي على خير مكة. À tout à l'heure البنات. امل، longue vie à toi et à toute ta famille. Merci Amel Ferial, bonne année, bonne santé, meilleurs vœux. Nadej, bonne année ma chérie, meilleurs vœux. هيا tout à l'heure، نضرب هيك شوية دوره ونجيك. هيا toutes البنات والدراري، bisous.